ساعة 31 دقيقة. مرحبا بكم، مرحبا بالناس كل وين ما كانوا يسمعوا فينا. ضيفتنا الساعة الثانية هي عارضة أزياء، ممثلة، فنانة، وجه إعلامي، أرشيتكت دانتيريور. هي صريحة برشا، عندها مواقف، ناشطة مدنية. نحكي لكم على ريم البنا. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا وتحية لكل مستمعين راديو يافام. مرحبا. زين يا ربي. عايشك انت عايزين جبتك المطر معك ما شاء الله الخير. ريم توا تسمع فيا وانا نقدم فيك، ممثله ناشطه مدنيه، عندك مواقف تدافع عليهم، عرضت ازياء، ارشيتكت دانتيريور، عارض وجه اعلاني. فوالا وين ترى روحك اكثر ريم؟ فيهم الكل حقيقه، خاطر الكل يمثلوني انا. Mais en premier lieu, je suis architecte d'intérieur. C'est ma première vocation. أنا بديت بالعروض الأزياء وبالإعلانات معناها بالأساس، وبعد تعديت للتمثيل اللي هو العكس، خاطر وقت اللي يوليوا عباد معروفين وقتها يجيبوهم يعملوا بيوب. أنا بديت بالعكس، دونك سي تو. اليوم عندك مسيرة 20 سنة ما شاء الله. 20 سنة راضي عليهم ريم؟ الحمد لله. تحس روحك عملت اللي كنت تحلم بيه ولا مازال؟ الحقيقة أميمة اللي حلمت بيه وأنا عمري 10 12 13 الكل الحمد لله حققته. ما زلت بيان سور واحد كي يكبر يتطور وحلماته تكبر معاه، دونك عندي حلمات أخرين إن شاء الله يا ربي نحققهم. أنا نمن اللي بالبيرسيفيرانس هيك أهم حاجة الدنيا هذه، هي لا بيرسيفيرانس. نعرف بيرسيفيرانس بالعربي كيفاه؟ المثابرة اللي أي ان فيت بالبيرسيفيرانس توصل. خاطر ساعات انا ديما عندي من نحكي مع لي فان نتاعي ومع الصغار وكل يقلقوا فيسا. بالعكس في الدنيا هذيا ان فيت الحياه هي ساعه لازمك تحارب، لازمك كي تحب توصل للحاجه اكيد مش باش توصل لها في ساعه ولا سهله. فما ناس تجيهم على طبق وسهله صح عليهم، سينو ما لازمش كي تسكر قدامك باب تقف وتقول لي سي تسكر ما لقيتش خدمه ناقف ما نفركش. نو لازم ديما تفركس، ديما تلقى حلول، ديما تتاقلم مع انا جو سوي اون غيريير اي جو مادابت. جو مادابت افيك لي سيتوياسيون. تتسكر من هنا نحل من غادي. دونك هذيك عليه قلت لك هذوما الكل يمثلوني، اللي سميتني بهم الكل يمثلوا ريم البنا. اما نتصور اللي ريم يقعد حبك والا عشقك الاكثر للتمثيل. عفوك اللي تحب التمثيل اليوم كي نشوفوا سورتو اللي بشهاده كملك جوج سؤالي. كي نشوفوا ريم عملت ادوار في السينما مع مخرجين كبار، تعاملت مع طارق بن عمار، رجل العماري، برشا معناها مخرجين. تعاملت مع درب وشوشه، مع سناجي بعيد، مع مدام سلمى بكار، مع جود سعيد مؤسسة العامة للسينما. معناها العباد اللي دخلت وبديت نتعامل معهم من أكبر المنتجين في تونس ومن أحسن معنا معناها الحمد لله. أما اليوم غايبة ريم، ما هيش موجودة في السينما التونسية، ما فماش أدوار في الدراما التونسية يمكن قاعدة ماركي عند التوانسة. سي الرول متاعي اللي عملته في أيام مليحة لتوا العباد يعيطوا لي بعد أيام مليحة. ويني ريم البنا؟ أنا كنت عندي حلقتين معناها ضيفة شرف. الحجامة ضيفة شرف. اسألهم هما. أنا كنت نظن أميمة اللي نرجع لك ساعة أنت قلت لي أنت ممثلة بشهادة الكبارات. معناها أنا ممثلة وممثلة باهية معناها. داير أنا تيلمون نعيش الدور ساعات اللي جي دو مال إني نخرج منه من بعد نتعب معناها باش نعاود نخرج تتقمص ندخل نعيش ونولي أنا لو بيرسوناج. ويني أنا كنت مفكرة أني يقول أنا مانيش قاعدة نظهر، أنا ما نشوفش العباد، أنا ما عنديش هكا كلان ولا الو فينك هاي نعملوا قهوه هاي بريه شويه. العلاقات معناها عندي علاقات بالعباد. كان فما ايفينمون، كان فما منعرفش ايام كارتاج سينمائيه، كان فما حاجه موجوده الناس الكل يحبوني ونحبهم. لو بروبليم اني انا انسانه بيتوتيه ما نحبش نخرج برشا معناها. خرجت اسي وانا صغيره لين تو اللي نحب نقعد في الدار، ماشي في بالي خاطر انا ما نشوف الناس دونك هما نساوني. واللي قاعدة اكتشفته دارنيرمون كل مرة يجي عبد يحكي لي حكاية تبهرني لين أبود الحكاية الأولى الثانية الثالثة تودي فما مشكل معناها. اللي هي شنو الحكاية؟ يا كيلكو جور جيت أختي قابلت حد من المنتج مهم في تونس، قالت لي ريم راهو قال لي أنا متغشش على ريم على خاطر كلمناها في فيلم، مانيش باش نسمي اسم المنتج ولا اسم الفيلم معناها نحترم ما سألتوش باش نسمي اسمه. قالها احنا كلمناها وهي قالت ما نجيش نخدم، يعني نخدم دور بطولة ولا ما نخدمش. الوغ في الفيلم هذا كانوا أدوار مهمين الكل، وأنا ما عنديش دور بطولة معناها بروميير رول دوزيام رول، عندي نحكم على الدور كان فيه ان جو داكتور وقتها نخدمه.
سامحوني الالرجي من المعقم وانا في سنسيبل على الاخر. دونك دوكو اللي قاعد يصير حكايه اخرى صارت. دونك قالوا له رانا كلمناها وقالت لي كيف عملوا الفيستيف. جو بونس مشيت البحر مع مجموعه وكانت في فما واحده نحكي باللبناني ما فهمتش عليه كانت فما خدمه في لبنان اي واقفه بور لو مومون نحكيو عليها. قالت لي حسلو باش نطولش الحكايه تقابلت مع شخص مع امراه معناها نحييها هي باش تعقل روحها. قال اول مره وقت يكون اول كونتاكت بيني وبينها قعدنا عمنا وفطرنا وحكينا وكل شيء. كي جينا مروحين نشوف فيها تغزر لي قلت هكا ثبت فيا معناها مركزه تحسها قاعده تغزر وتحلل. يا اخي قالت لي اسمع ريم نقول لك حاجه ما نجوش خليها في قلبي. راك انت كنت معنا في البروجي الفلاني. قلت لها صحيح معناها والاخر دقيقه وقت نمشي نعمل ليكتور دو سيناريو سيناتور دو كونترا ما فما حتى شيء. قالت لي راهي فما ماكيوز الا تو في باش انت ما تخدمش. وانا كي سميت لي اسمها الماكيوز والله العظيم لا نعرفها ما نعرفيش. معناها نقول اليوم بروجي هذا مسلسل تونسي قديم ولا جديد؟ قديم. انا ظهر لي عرفته. انا نعرف الحكايه هذه وعندي معلومه اللي انت كنت باش تعمل دور في دار الخلاعه مع كمال التويتي دارين حداد في بلاصه دارين حداد. كنت في الرول هذيك الحياه دارين ما عندها حتى دخل في الحكايه. اما هذاك هو. دونك شنو اللي يخلي المكياج ما نعرفش انا هي طفله ما نعرفهاش حتى كي عطوني اسمها ما نذكرهاش. معناها شنو اللي يخلي انسان ما يعرفش انسان اخر ما عندي بها حتى علاقه تجي تحرقني في خدمه دقت علي خبزتي معناها وليه وفكوا عليكم. انا معروفه في الدومين جي دو كاركتير اما ريت في خدمتي نجي حافظه من في وقتي ما ندور بحتى حد نبدا مركزه. هذا اللي تطلبوا اليوم من ممثل راهو بعد حياتي انا تحبني ما تحبنيش نعجبك ما نعجبكش سي اوتر شوز. انا اليوم نجم في بروجي كان انا جيت مخرجه نجيب انسان ما نحملوش في الدنيا على خاطر نشوف اللي الانسان هذاك ينجم يكون في الدور هذاك سي مالوغو معناها. نجم يكون ريم مواقفك يمكن نعرفوك اللي عندك مواقف تدافع على المراه تدافع على المثليين معناها بقلب ورب تخرج في مظاهرات وتظاهرات. يمكن هذوما اللي يخليوهم يبعدوا عليك يقولوا سايب علينا ريم تعمل ضجه وتثير البلبله بالعكس نورمالمون يفرحوا نورمالمون هما بيدهم يدافعوا على قضايا. اليوم اعطيني فنان وانسان عنده صوت كان انت ما توصلش صوت الانسان اللي ما عندوش صوت. كان انت ما تحكيش على قضايا اغتصاب كان انت ما تحكيش على الاجرام كان انت ما تحطش صباع وين فما مشكل وين لازم توجع. اكواسا سيغ اني انا انسانه معروفه باش نحكي على روحي الحمد لله روحي نجم ندافع عليها. فما ناس ما فماش شكون يدافع عليهم. انا متبنيه القضايا نتاعهم وانا راني ندافع على الانسان. ما يهمنيش فيه الانسان هذا مثلي ولا انسان ستريت ولا الانسان هذا نحاسبك على انت اخلاقك معايا كهو. الباقي كل انسان حر. لاني جايه هوني باش نحكم على الناس في الدنيا يعني لا باش نحكم على الناس لاني انا في مكان اله باش نحاسبهم سيتو. ما واحد ريم كي يلقى روحه مقسي يمكن من الدراما ولا من السينما يلوج على الداء يلوج على السبب. السينما مانيش مقسيه اللي صار معناها واللي تعداو. انا اعتذرت في عده اعمال على خاطر وقتها كنت نقرا وتزامنوا مع الجوري نتاعي ما كنتش نجم نضحي بقرايتي باش نخدم فيلم. دونك à un moment c'était mon choix اني انا ما نخدمش في ال5 سنين هذوكم خاطرني نقرا. بالنسبه ليا كان مهم على الاخر اني انا نقرا الحاجه اللي حبيتها واللي انا رجعت وحلمت بها من صغيره ما خديتش معناها مشيت قريت دور وعملت سمعت الكلام مي بارون فك عليك وهذا شنو هو ودرا شنو. ا 30 جو ديسيدي باش نرجع نقرا الحاجه اللي انا نحبها. دونك رجعت قريت وخرجت ماجور دو ما بروموسيون والحمد لله عندي ان بيرو داركتيكتور دانتيريور ونخدم وجيكزيرس ونخلص في الدوله وانسكريت. الفن ماهوش مورد رزق بالنسبه ليك؟ ما يقلقنيش ماهوش اليوم ما لازمش الفن يكون مورد رزق وما هيك قاعده تشوف قديش من انسان فنان ما يلقاش باش يكمل حياته ما يلقاش باش يداوي. معناها اليوم وضعيه الفنان في تونس مزريه. كعبتين وكعبه اللي عندهم فلوس والاكثريه عندهم فلوس من حاجات اخرين. معناها ولا عبد يلم شويه فلوس ينفستي يعمل مشروع ولا تلقى عنده باب اخر. الفن ما يعيش في تونس تحب ولا تكره. دونك انا ما قلقنيش كان مقصيه لا رو تورن العجله تدور في الدنيا هذه وكما تدين تدان
وانا نمن اللي لا انا نجم نعاوض بلاصه حد اخر ولا فما حد يجم يعاوض بلاصتي كي ربي مكتب لي حاجه وتجي غصبا عنهم. كيما لقيت ريم يمكن ادوار في تونس وبرشا فنانين كيفك انت هكا في تونس يقول لك ما لقيتش بلاصتي مشيت لمصر. انا بلاصتي احترفت في مصر. اسمع انا بلاصتي موجوده في تونس اما فما شكون قاعد باي ذا واي نحب نعمل ان ابيل للي برودكتور ولا لي رياليزاتور انتوما تعرفوني ما عادش تخليو انسان كلمني انت ديريكتومون كي يقول لك ريم البنا مش موجوده كلمني انت معناها انا موجوده على الانستغرام 24 سور 24 اسهل حاجه اليوم انك تلقاني نجموا يتحصلوا عليك معناها ما تقولي ما عنديش نمرك ابعث لي ميساج على الانستغرام نجاوبك بالوقت بعث لي ميساج على الفيسبوك عندي شكون لي بالباج يجاوبك بالوقت دونك فوالا. علاش ما مشيتش لمصر؟ على خاطر انا جاني فيلم عرض من مصر من مخرج انا ياسر فان بيه وقاعد يعمل في نجاحات كبيره واحمد فوزي اسمه. انا اعتذرت امامه خاطر في الفتره هذيك قلت لك كنت نقرا وجيتي اون ريلاسيون افيك ان بيرفير نارسيسيك وجيتي با لوسيد ومتقلقه ومدبرمه دونك انا اعتذرت في اخر دقيقه وكانت سقوطيه مني اني انا نعتذر على الدور من با حضر روحه تلمون تغشش نحى الدور نحاهم الفيلم واللي صار الفيلم موجود وموجود على نتفليكس. شنو الفيلم؟ ما نعرفش التيتر نتاعو جديد اما انا وقتها كنتش نخدم فيه قلت لك نتاع احمد فوزي نسيت مش مشكل ورد مسموم اسمه الفيلم. تفرجت فيه ما لقيتوش الرول نتاعي طار والتوا اصحابه قلت له انا حاسه روحي ياسر بهيمه سامحوني على الكلمه حاشاكم اللي انا ما قبلتوش الدوره هذيك خاطر عمل ما نحكيلكش قداش من مهرجان وكل شيء على غالب مش كاتب معناها ما يسالش اما باش حتى كان ما كتبش هذاك تنجم اي اون كونتاكت معاه هو يقول لي معناها كان فما بروجي نخمم فيك هو جاني لتونس وما مش انا مشيت له معناها انا في تونس شافك في افلام تونسيه جاني تليفون شافني في افلام وفما شكون رشحني وجاي وقابلني وتقابلنا مرتين ولا ثلاثه وقعد يخدم معايا سكايب خاطر انا ما نحكيش المصري. انا اليوم عمري 39 سنه مانيش مستعده باش نهز فليشتي وباش نمشي لمصر نتمرمد والا ندق على البيبان. في تونس الحمد لله يا ربي قلت لك معناها كان جيت انا ما عنديش خدمه اخرى غير التمثيل بوتيتر كان جيت اصغر في العمر بوتيتر اما انا نخدم دونك مش باش نوقف حياتي الحمد لله نعيش في ان ستاندينغ الحمد لله مرتاح باش انا نمشي نعيش في ستاندينغ اقل في بلاد اخرى باش نخدم. ما تستهوينيش الفكره يعني مصر بالنسبه ليك يمكن حاجه مستحيله اذا فما دور تمشي وترجع صحيح نمشي نخدم ونرجع مي انه انا بوتيتر دون 4 دون 5 دون 6 نجم نهار نهز روحي ونخرج من تونس نعمل ان بروجي لبرا من تونس في الازي اكثر بلاصه تستهويني جو نسي با نتعرفش على غدوه كان عشنا هذايا خاطر توا والله لا واني في عهد الكورونا في وقت الكورونا معناها افيك سيت كريز سانيتير واحد الحاجه الوحيده اللي يخمم فيها هو الانستان دو سورفي كيفاش باش نعيش وما نمرضش اما الكورونا كمان ضرتك حتى انت من مضرورين كان عندك يمكن مشروع مع الام بي سي 5 توقف بسبب الكورونا. احكي لي شنو هي المشروع باش تقدم برنامج ولا كيفاه؟ انا كلموني الام بي سي اول مره وقتها استدعوني لبيروت مشيت ووقتها تعرفت عليهم وكنت معناها اول مره كي استدعوني بهت خاطر انا ما نعرف حتى حد في الام بي سي ابار نطق رسمي باسم ام بي سي مازن حايك اللي هو صديقي نحييه. دونك استدعوني مشيت قابلت الناس المسؤولين الكل في الام بي سي روحت كي روحت كلموني قالوا لي نحبوك تكونوا معنا يعني كنتش نكون انا وليلى بن خليفه. ليلى كانت تخدم على بروجي نتاع ستارات انا خممت في دو كونسيبت حكيت فيهم معاهم ومشينا في الفكره هذيك ان باش نعاودوا نتقابلوا في مصر ولا في دبي وباش نسقوا جات الكورونا دونك عاودنا تقابلنا في المغرب دونك حكينا. شنو الكونسيبت ريم؟ ما نحبش نقول خاطر نجم نقول الفكره لهنا اليوم يسرقوها لي في تونس. ما تحكيتيش باهي الفكره برنامج اجتماعي فني يمكن باش تحكي على الديكو كيما انت تاع اركيتكت دانتيريور دونك جوك هذا نقول في سا ميلانج من ثلاثه حاجات اللي انا نحس روحي نجم نميتريزيهم وفكره ما تعملتش فاشن ما نحبش نقول خاطر توا اليوم اسهل حاجه انهم يسرقوا لك افكارك ان شاء الله كان ربي سهل. اليوم كل شيء اون ستاند باي خاطر ما مش قاعدين ياخذوا في دي برودكسيون حاضرين اون سو تريتونس ما مش قاعدين يخدموا. بعد جيت الضربه نتاع بيروت اللي ياسر خايبه وربي معاهم
فوالا دونك فما يمكن مشروع باش يشوف النور بعد الكورونا في الام بي سي 5 ان شاء الله مع الام بي سي اون سي با سي سخا مع الام بي سي ولا مع الام بي سي. في تونس كانوا عندك زوج تجارب إعلامية، التجربة الأولى مع القناة الوطنية ومن بعد مع زميلة عفاف الغربي في الماتينال. ما يطولوش برشا؟ لا في الوطنية في الوطنية وقت أنا التحقت بهم سيزون فات معناها خدمت حتى الفان دو سيزون ومن بعديك تقصت وصارت برمجه اخرى. عاودوا عيطولي انا ما كنتش معناها ما كنتش ممكن ما كنتش عندي وقت اني نكون موجوده معهم، كنت عندي خدمه. مع عفيف نحيا عفيف نحبها برشا، هي اللي بروبوزيت عليا ومشيت. كوكو عفيف نحبوك. دونك مشيت بديت نخدم وميما انا اليوم كي باش نخدم حاجه نحب الحاجه هي اللي تزيدني مش انا نزيدها معناها، والكل نخدموا على الفلوس ما نجيش انا نضيع وقتي ما خلصوكش مش ما خلصونيش. ما المفاهمه ما كانتش هما يقول لك مثلا اخدم وجيب سبونسوريت واخلص. انا مانيش كوميرسيال، انا عندي سبونسوريتي نهزهم ونعمل ايميسيون وحدي اللي هو بلو لوجيك معناها. اي فما برشا حاجات ما قابلتش معناها ما كنتش مرتاحه من الناحيه الانتاجيه. مي سينو الجروب الكل محلاه عفيف نحبها كيما قلت لك. دونك انا كلمت عفيف قلت لها عفيف برجولة نحب ننسحب من غير ما تتغشش، قالت لي فما حتى مشكل انسحبت. دونك سي تو سيتي مون شوا. بمنطق التلفزه توا ريم كي نشوفك طفله مزيانه فنانه، عندك ناس تبع فيك على انستغرام، عندك مواقف جريئه تيوز باش تقول حاجات يمكن الناس ما يقولوهمش، عندك بلاص تبيع نبيع انا اليوم كي نهبط حاجه تعمل روتور دو ستوك تبيع. دونك اليوم ما نراوش ريم البنا بمنطقه التلفزه بعد ما كنتي تبيع. دونك نورمالمون اليوم نلقاوك موجوده ككرونيكوز في البرنامج. بالكش انا عندي شخصيه قويه ويخافوا ما يجيبوني ما نسمعش كلامهم والا نخرج على طوحهم ما نعرفش. اليوم انا ما نجمش ندخل في بلاصه انسان معناها تجم هذايا. انت مثلا العباد اللي عندها بلاتويت فيهم دي كرونيكور كي تستدعاه تسالوا سؤال هذايا هو يجم يجاوبك، انا ما نجمش نجاوبك، ما نجمش تكون تخمينات. حبيت تكون موجوده في احدى البرامج، ما نعرفش فما برنامج هكا استهواك قلت نحب نكون فيه؟ كون صريحه معايا ريم. توا اي فما برنامج يستهويني نجم نكون فيه اللي هو البروجرام نتاع بسايس. هذه اخرتها مع مراد وكل شيء مجموعه في بلاصه مريم بن ميمي ولا بحث مريم بن ميمي؟ معليش في بلاصتها بالعكس انا مريم اصحاب نحييها صفيت عاد القلوب ليه وفيت هي الحكايه الكل. فما ناس ربي يهديهم عمروني انا وعمرو مريم وهي كانت في بيريود خايبه وانا كنت في بيريود خايبه، ترشقتوا على بعض ترشقنا على بعضنا وكها وربي يهدي وربي يهدي اللي كان. نجم تهز تليفون تكلم برهان بسايس تقول له نحب نكون موجوده معاك في هذه اخرتها؟ لا ما نجمش نهز التليفون ونكلم حتى حد. دونك رساله لبرهان بسايس ريم بنا راهي تقبل انا تخدم في هذه اخرتها. نحبه يعجبني الشخص هذاك وعنده نفس لقب مع امي ومحلاه البروجرام خاطر البروجرام خفيف ما فيش برشا تقطيع وتريش، ما فيش بعيد على البوز بعيد على الشطيح انا ما نحبش مع احتراماتي للناس. فما ناس يولتيها، فما ناس محلاهم كي يشطحوا كي هكا يعملوا نكت، انا ما تركبش على شخصيتي. دونك ونحب نكون انا. دونك البلاصه اللي نشوف روحي في تونس البلاتو اللي نجم نكون فيه هو البلاتو هذيك. هذه اخرتها. نخرجوا فاصل صغير وراجعين مع ريم البنا. قضايا هزت الرأي العام التونسي، أحكام بالسجن وعقوبات، الناس غلطت وخلصت وناس اللي عملت يدها ولساقها. قال لي انت ظهر فيك المراه نمرو 20 من النساء اللي تحايل عليهم باسمي انا. عام كامل ماني هارب، قعدتني ومرتي وحكينا نقدم روحي نعديش مكتب من ربي ونروح، يا اما نطلع لليبيا. عائلات خسرت اقرب الناس لها في جرائم بشعه، نرجع لحيثياتها وتفاصيلها. ما نجمش نعري روحي ورس بنتي يقول لي انا مراش راه جماعتي هما باش يشوفوا ما سيبني الا ما قنعي. نعص في قلبي تقسم، وقت نعص في جناحي تقسم، نعص في روحي بالرسمي وحدي ما عندي حد. اسمعونا كل سبت وأحد من مالي ساعتين المثلاثة
في نهج التريبيونال. الانترفيو مع جيهان بن عبد الله على EFM أحلى راديو. نعرفوا غرامك بمشروعك والأفكار اللي عندك الكل باش تطوروا. نعرفوا الوقت الكل اللي تعديه تحسن في منتوجك وتلوج على الفرص. هاوك عليه في سويفر ناخذ عليك مشاكل الفاتورات باش تركز في اللي أهم. سويفر أول لوجيسيال دو فاكتوراسيون اون ليني مطابقة للكونتابيليتي تونيزيان. حضر فاتوراتك وتبع حسابك من أي بلاصة بأعسوم en toute sécurité. والأكثر معلومات كلمونا على 36 0 18000. Suivre, votre spécialiste de la facturation en ligne. انتم تسمعوا في ستار تايم من نص نهار المريساتين مع أميمة عياري. رجعنا لكم من جديد مالي الساعة 52 دقيقة. مازلت بحثنا ريم البنا. ريم البنا وين نبربش عليك ونشوف وشنو عملت وما عملتش. ديما ساعة باش نسألك هو السؤال، التعاطي الإعلامي مع ريم البنا ديما سطحي؟ لا بروف اللي أنا كي أنا لوجت نلقاك اللي عاملة ديزاكسيون هومانيتير كبيرة، أول تونسية تمشي للأفريك مستدعي من الرئيس من رئيس التوغو السابق والإكس بريزيدون دو لاسمبلي ناسيونال. حد ما يعرفهم الحكاية هذوما. ريم كي يشوفوها في الإعلام كاين العرك والمعروك والحاجات اللي تعمل الباز، خاطر هما يخدموا على الباز وهما يبيعوا بالباز وهما يبيعوا بالعرك. وخاطر مالوغوزمون هذاك اليوم عامة العبيد تسب ما تحب تتفرج في العرك. لو فوايوريزم ولا حاجة معناها كوتيديان ولات ظاهرة. سي مالوغو فوالا. دونك انا هذاك علاش قطعت بعض البرامج التلفزية ما عادش نمشي لهم. قطعت معناها كيما عطيني اسم ما نحبش نفهم شنو نوعية البرنامج اللي ما تمشيلوش. مثلا انا نوفل ورتاني في الدنيا نحبون نموت عليه وما عندي معاه حتى مشكل، ما عادش نمشي لحتى برامج من البرامج نتاعو على خاطر باش في ساعة معناها كلمتين ونتعداو. خاطر كل مرة نمشي يصير مونتاج تتنحى اهم الحاجات اللي نقولها وتتعدى اتفه الحاجات. معناها اليوم كي تسالني انت جيتك عامله عمليه على خشمي وقتها خارجه من الكلينيك بيحكينا في الموضوع قصوا في المونتاج. خليه انا جاوبتك انت قص انت عندك 30 مينوت باش تعديني 7 دقائق ولا 10 دقائق. يا خويا سجل معايا 10 دقائق مهمين اللي تفهمنا فيهم المواضيع المهمه اللي الناس تحب تسمعها. ما نقعدوش نلاقلكوا كي انا نقول حاجه بيا تتنحى حاجه مهمه تتنحى وبعد يتحطوا كاين حاجات اللي ما عندهم حتى حسب نفهم في حلقه من حلقاتك صار برشا مونتاج برشا ديما يصير مونتاج معاه. جابوا خويا انفيتي سوربريز وخرجوه مني بالخمسة متاع الصباح ومن بعد ما دخلوش. نو موبليج با اني انا نعمل حاجات ما نحبش نعملها، ما نحبش نشطح، ما نحبش نعمل حاجات اللي انا نحسهم تهريج بالنسبه لي. انا ما فرض عليك تشطح ولا اي يجيك بلال يقول لك هاي امان ما تعملش هكا من ليميسيون توالي خايبه. فهمت؟ دوك انا انا اليوم نمشي العبد يحطني اون فالور وما يلعبش بالمقص ويزيدني حاجه. معناه اخر باساج مع هيدي زعايم اللي انا نحييه ما فماش غدره وميمه اللي تتفاهم فيه. ما يجيكش يسالك سؤال انت انا في المره سالني سؤال ما كنتش نحب نجاوب عليه، حاجه تخصني انا بريفي ما كنتش حاضره في الوقت هذاك باش نحكي في الموضوع. انت وصيت وقلت له ما تسالنيش كي نوصي حاجه ما تسالش هذيك اللي تتسال معاهم. دونك انا قررت باش ما عادش نمشي. كلموني اجا قلت لي عاودت كلمتني بنايه ما نعرفيش صحفيه قالت لي ليميسيون نتاعو جديده. قلت لها لي راني انا ليزيميسيون هذوكم من النوع هذاك ما عادش نحب نجيهم ولا تتحط انت في بلاتو يتكتلوا عليك 5 6 انه ما نحبش. اليوم انت شنو باش تضيف لي؟ انا كان جي اسمي بيا يتفرجوا العباد نعمل دي فيو على اليوتيوب ونطلع تو دوديونس. انت كان انا باش تجيبني مش باش تحطني اون فالور ولا باش تحاول تو مو راباس ما عندي علاش جايتك. هذايا معناها ليه ولغيره. هذاك علاش انا قضيت قرار وكهو ماشيه فيه. باهي قلت لك تعمل ديزاكسيون هومانيتير ما نشوفوهمش على انستغرام وانت عندك اكثر من 300,000 متابع. علاش؟ ليه؟ نصور انا شنو اللي ما نصورش على انستغرام؟ انا كي نهز قفل زوالي ما نصوروش. انا كي نعاون انسان مريض نجم نعاونه وحدي. انا ما غير المره الوحيده اللي عملت فيها ابيل هي انه انا ما كنتش نجم نعاون عطيت ما عادش نجم نعطي وحدي. دونك احتجت فلوس عملت ابيل وما حطيتش اسم الشخص اللي محتاج للفلوس هذوما. معناها طفله باش تداوي ربي يرحمها ماتت. دونك اصحابي والعباد اللي انا نعرفهم اعطت فلوس. تعتبرها متاجره؟
كي تكون انت شخصيه معروفه. فما ناس اليوم التاجر بالزاكسيون هومانيتير، ينجم يقول لك لا انا مؤثر نحب ناثر على الناس. كي تجي انت تعمل اكسيون تقول اللي يحط لايك على البرودوي الفلاني نعطيوه كعبه كيك، لهنا راك انت تستهبل في الناس، لهنا راك انت قاعده تطيح في قدر الناس، لهنا انا كي نعاون انسان ما نذلوش يفو تتر امبل في الدنيا هذه. انسان نتعامل معاه انا اليوم نعطي غدوه انا نجم نحتاج، راهو مش انا اللي نعطي، ربي هو اللي يعطي. واضح ريم الوقت قاعد يزرب. بالنسبه للاكسيون هومانيتير انا دونك عملت بوكو داكسيون هومانيتير اون افريك، كنت مستدعيه مع نحوس بالميليتير، معناها رئيس نتاع البلاد هذيك هو اللي استدعاني وما حكى عليها حتى حد في الاعلام، دونك مش مشكله. تقصير بالاعلام ولا تقصير منك انت؟ لا تقصير من الاعلام، انا وصلتها المعلومه هما ما تهمهمش. نمشيو كويس صحيح ولا غلط مع ريم البنا. كويس ستار تايم. ريم بسرعه جاوبني خاطر الوقت قاعد يزرب فينا. نعرفوا ريم اللي في الانستغرام ناشطه ما شاء الله عليك و تعمل البوز على انستغرام والناس تتبع فيك على خاطر فما برشا خبابل ومشاكل على انستغرام. صحيح ولا غلط ريم البنا بعد ما خرج الخبر وراء استغناء الحوار التونسي على الباباراتزي؟ ما نعرفش اسكو انا وراء الاستغناء ولا لا، اما اللي نعرفه وقت اللي هبطت الفيديو اللي هو يسب فيها فيا ويقدح فيا بالاسم واللقب وتاجيوني، دونك انا وقت شفت الفيديو جلي روبارتاجي وتاجيت هادي زعيم وتاجيت اسماء الفهري وناس من الحوار التونسي. بيان سور اسماء جاوبتني قالت لي ما عنديش بها حتى علاقه للشخص هذايا وما نعرفوش يخدم في قناتها لا ما تعرفوش شخصيا معناها، وقالت لي انا جو سوي ديزولي، قلت لها الحوار ما عندها حتى مسؤوليه، مش هما اللي سبوني هو سبني وماهوش سو انتين، دونك انا رفعت بقضيه جديده انكور. شنو كاين فما حاجه مهمه نحب نقولها. دونك هادي الى رياجي بالوقت وقال لي ريم ما تسامحش واشكي، والشخص هذا باش يطرد، دونك طرد على خاطري ولا على اسباب اخرى ما نعرفش لحد. ولكن اليوم في البرومو نلقاو اللي انت تعرف موجود اللي فما حلقات يتصوروا بالقبل يخزنوا ما نعرفش، اما هم انا مثلا مره صورت معاهم قبل بجمعتين ومن بعد تعديت، دونك يجم يكون قديم، اما اللي قالوا لي هيجي من فمه هو انه الشخص هذا باش يطرد واشكي بيه وحاسبه بايجاز. شنو علاقه ريم البنا بالباباراتزي؟ شنو مشكلتك معاه؟ ما عندي حتى مشكله معاه، هو بارامون عنده مشكله مع الناس الكل، معناه الشخص هذايا يكون اصحاب معك غدوه يتقلب عليك، غدوه شخص كنت اصحاب معاه، كنت نعرفه كشخص، نعرفه خاطر حكاية طويلة، ما نعرفه هو حافظ معناها كشخص، وكان يسخفني وبرشا مرة تكلمني صارت له حاجات وقفت معاه، بعد كده دار عليا وتعرفوا توا نهار نجيك دونك كيلكو جور ان شاء الله الحكاية في العدلية توا محلول فيها بحث شيكيا بيه وبمجموعة أخرى معناها عصابة إلكترونية. هذيك هي نهار اللي كل شيء يبدأ مريقل نجي ونحكي في الموضوع هذايا دو ا زد. صحيح ولا غلط ريم البنا صاحبة صفحة المدام؟ مش خاصة كان جيت نعرف نعمل مونتاجات كيما اللي تعملهم المدام، راني انا نعمل في فيديوهات يفتقوا على روحي معناها. شو اليوم كي تعاملت باباراتسي قالوا تاع ريم البنا، كي تعاملت الجوكير قالوا تاع ريم البنا، كي تعاملت المدام تاع ريم البنا. شنو ذنبي انا كي العباد تحبني وما تسبنيش؟ كان باج ما سبتنيش معناها راني هي متاعي، مش مدخلني المدام خاطيتك. تحية للمدام وخاتيني معناها. في عمناو نتفكروك حكيت على منال العمارة وقلت منال العمارة باش نشكي بها، ومنال العمارة فما تهديد بالقتل وفما عصابة، وين وصلت الحكاية؟ عند الشرطة العدلية تو نحكيو في الموضوع هذا كي يتقدم اكثر. الحكايه طولت شويه اما القضيه تعديت، طولت شويه بحكم انه كورونا وتعرف كيفاش قاعدين يخدموا، مي فما شكايه وعند الشرطه العدليه تو. دونك مازالت الحكايه واقفه، ما تنجم تحكي لما تكون الحاجه صحيح. كي تبدا الحكايه ماشيه فيها بحث وتحقيق ما نحكيش عليها. الجديد ريم شنو حاضره للجديد؟ قاعده نحضر في حاجات ان شاء الله باش يكونوا على ديجيتال، نخدم على روحي كيف دخل في فلوس في الانستغرام؟ الحمد لله ندخل في فلوس كي مريم دباغ ولا مش كي مريم دباغ؟ مش بعيده على مريم دباغ. من قبل انا راني انا كي بديت نمثل نذكر اول كاشي خذيت في اول فيلم وانا مش ممثله كان غالي على الاخر دون لو تون، معناها نحكي لك على 19 سنه التالي تاخذ 700 دينار في نهار دو تورناج سي با دوني راه. دونك ناخذ في حقي وكهو
ان شاء الله ربي يعاونك ريم وميرسي بوكو اللي جيت بحذانا ونتمنى لك برشا توفيق. ديزولي جيت روتار والوقت في ساعه مالوغوزمون قاعده معك مزيانه. شكرا لك مره اخرى. شكرا لكامل الفريق من بوغانجا كوجا فريق الديجيتال. نتقابلوا الجمعه الجايه. ما كنت معكم أميمة عياري. باي باي. تشاو تشاو.